كبيرا كبيرا والحمد لله وبكرة وأصيلا الله أكبر الله أكبر كبرت تكبيرا وعظمت تعظيما أشهد أن لا إله إلا الله شهد به لحم ودمي وعظمي ومحياي وممات لله رب العالمين أشهد أن لا شهد به لحمي ودمي وعظمي ومحياي وممات لله رب العالمين أشهد أن محمدا رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم أشهد أن محمدا رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم أشهد أن أمير المؤمنين علي صلوات الله وسلامه عليه وعلى أولاده المعصومين حجج الله أشهد أن أمير المؤمنين علي حجج الله صلوات الله وسلامه عليه وعلى أولاده المعصومين حجج الله حي على الصلاة حي على الصلاة إن الصلاة تنهى عن الفحشاء والمنكر ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون حي على الفلاح حي على الفلاح قد أفلح المؤمنون بولايتك يا أمير المؤمنين حي فمن يعمل مثقال ذرة خيرا يره ومن يعمل مثقال ذرة شرا يره الله أكبر الله أكبر كبرت تكبيرا وعظمت تعظيما لا لا إله إلا الله
اللهم صل على محمد وآل محمد إلهي عيد الدين وأهلا واحفظ القرآن وأهلا وانصر الإسلام وأهلا بالنبي وآله وبحرمة سورة المباركة الفاتحة مع الصلوات.